اذا السلام عليكم شباب، اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو نشوفوا هذا ال LED. هذا ال LED هو كالتالي، LED strip lighting. هذا ال LED هذا فيه double بالنسبة les rouleaux ديالو، كل rouleau فيه 15 متر. بالنسبة les accessoires، عندنا télécommande اللي هي multicouleur، فيها ال vert، jaune، ال rouge. عندنا transformateur ديالها، voilà. و les rouleaux ديال LED هما هادو. donc بالنسبة لل récepteur، فيها récepteur واحد، يعني transfo واحد، récepteur واحد، وال branchement فيها double، يعني جوج ديال les lignes، كل ligne فيها 15 متر. voilà، la partie ديالنا هي هادي، هي كالتالي. ندوروه في هاد ال joint creux هذا من هنايا، تقريبا ال joint creux راه فيه 12 متر، وعندنا البلاصة اللي هي ronde حتى هي ندورو فيها حتى هي ال LED ان شاء الله. وبالنسبة la commande ديالها تكون la commande بضربه واحده. بالنسبة la partie فين نلصقوه، voilà، حنا درنا واحد fiche فيه من هنايا فين نلصقو ان شاء الله transformateur ديالو. voilà هادشي اللي كاين. اذا نجرب السينتا الاولى فيها 15 متر، غادي نحلها كاملة وغادي نبقى ندورها تما في joint creux، واللي شاط ما نقطعوش، من الاحسن ما نقطعوش، حيت لا قطعتو ما كاين لاش، يبقى ضايع تما. donc شي اللي شاط غادي نرجعو عاوتاني ندور، نزيد نكمل به الدوره. voilà هادشي اللي كاين. اذا نحلو هاد ال rouleau هذا كامل، 15 متر كلها غنحلوها كاملة ونبداو ان شاء الله ندوزوه في joint creux. اذا شباب، بعد ما دوزنا ال LED في joint creux ديالنا، دورناه من هنايا ومشينا به، دورنا على joint creux كامل هنا، دورنا على هاد ال ronde، البلاصة ronde اللي هنايا، وصلنا لهنا. عندنا collecteur وحده، collecteur واحد، transfo، يعني la commande وحده في هاد ال LED هذا. donc ال commande ديالها هي كالتالي. ان شاء الله راينا دابا، بسم الله. donc ها هو شاعل لينا هنا. donc télécommande تنغير بالالوان، le rouge، le vert، le jaune. كاين هاد les modes هادو هما اللي هنا في ال télécommande، slow، flash، على حساب mode اللي بغيتي نتايا. بقى clienter، اللي بقى يخدم بشويه، اللي بقى يتشونجا، quick ولا اوتوماتيك، على حساب ال mode اللي باغي نتايا. ان شاء الله نلصقو ان شاء الله دابا ال treillis ديالنا، وفي هاد الحالة نكونو سالينا. اذا شباب، هذا هو الخدمة النهائية هي هذه. تبارك الله اللي طلع زوين، فيه خط مقاد. وبالنسبة لل treillis تتخدم ب 3000 وبال 4000 وب 6500، هادشي bien fini، اللهم بارك.